السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهاردة هنوريكم إزاي تفعلوا الدارك مود أو الدارك سيم أو النظام الليلي لليوتيوب ستوديو. إيه هو الدارك سيم أو النايت مود أو السيم المظلم أو الغامق؟ ليه بنعمل الدارك مود أو الدارك سيم؟ أول حاجة اللون الأبيض بيسبب إجهاد للعين. تاني حاجة بيستهلك البطارية. طب ليه بيستهلك البطارية؟ لأن البكسل بتبقى منورة، البكسل بتبقى منورة على الآخر. أول حاجة هنفتح الجوجل بلاي ستور، هنعمل سيرش على اليوتيوب ستوديو، هنعمل أبديت لأحدث نسخة من اليوتيوب ستوديو، وبعد كده نعمل له أوبن، وبعد كده هندوس على اللوجو بتاعك، وبعد كده ندوس على سيتنجز ونخش على الابيرنس، هنلاقي الدارك سيم نفعله، وبكده يكون الدارك سيم او الدارك مود او النايت مود اتفعل معانا زي ما احنا شايفين. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص النهاردة، ويا ريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم.